اللي واقف قدامك دلوقتي وباين انه مستحيل، في عين ربنا حاجة بسيطة وسهلة جدا. اللي محيرك ومرهقك هو اصلا مش اكبر من قدرة الهك. انت شايف حجم المشكلة، لكن ربنا شايف نهايتها قبل ما تبدأ. يمكن عقلك مش قادر يستوعب الحل ومفيش طريق واضح قدامك، بس افتكر ان ربنا عمره ما اتحصر في منطق البشر. هو بيشتغل بطرق ما تخطرش على بال، وبيفتح أبواب من أماكن ما كنتش متخيلها. ما تضيعش سلامك في سؤال ازاي، لأن ازاي دي مش مسؤوليتك. سيب التفاصيل على اللي خلق السما والأرض، اللي رتب الكون كله من غير ما حد يساعده. أكيد عارف يرتب حياتك وأدق ترتيب. انت مطلوب منك تثق وتكمل ماشي حتى لو الطريق ضلمة، لأن النور مش لازم يبان كله مرة واحدة. كفاية خطوة بخطوة، وربنا هيظهر لك اللي جاي في وقته الصح. يمكن التأخير وجعك ويمكن الانتظار تعب قلبك، بس اللي جاي أعظم من اللي فات، واللي ربنا محضرهولك أكبر من كل توقعاتك وأحلامك القديمة. خليك ثابت وما تسيبش الخوف يسرق رجائك، ولا كلام الناس يهز يقينك. ربنا شغال حتى وانت ساكت، وبيغير في المشهد وانت فاكر إن مفيش حاجة بتحصل. وفي اللحظة اللي تحس فيها إن مفيش أمل، افتكر إن ربنا متخصص في المستقبل، وبيحب يحول الانكسار لقوة والدموع لشهادة، والألم لبداية جديدة مليانة مجد وفرح. اطمن، القصة لسه ما خلصتش، والفصل الجاي هيخليك تشكر ربنا على كل لحظة صبر عشتها، وعلى كل مرة وثقت وسلمت حتى وانت مش فاهم. اوعى في لحظة تحس انك ماشي لوحدك، ولا تفتكر ان الطريق سايبك تواجهه بقوتك بس. ربنا مش بس جنبك، ربنا قدامك، سابقك بخطوات، شايف النهاية قبل البداية، وعارف كل منعطف وكل حجر ممكن يعطلك. هو اللي بيمهد لك السكة، وبيشيل من طريقك أذى كان ممكن يكسرك، وبيصرف عنك حاجات كنت فاكرها خير لكنها ما كانتش مناسبة لقلبك ولا لوقتك. في حاجات كتير ربنا خباها عنك رحمة، وفي أبواب اتقفلت عشان تتفتح لك أبواب أوسع، وفي تأخيرات حصلت عشان الوصول يكون أمان. مش بس وصول لكن سلام. انت مش تايه حتى لو حاسس بالحيرة، مش متروك حتى لو الوحدة تقيلة، مش متأخر حتى لو الوقت عدى. كل خطوة ليها معنى، وكل انتظار لحكمة، وكل دمعة محسوبة مخزونة ليها تعويض. ربنا بيجهز لك الخير اللي يليق بيك، خير على مقاس قلبك، خير يشبه تعبك وصبرك. طول ما هو القائد اطمن، الطريق آمن حتى لو شكله صعب، وطول ما هو ماسك الدفة المركب عمرها ما هتغرق حتى لو الموج عالي. سيب الخوف وسيب القلق، وما تحملش نفسك فوق طاقتها. انت مطلوب منك تثق وتمشي وتسلم القلب في الطريق. اللي جاي مش صدفة، واللي بيتأخر مش نسيان، واللي بيحصل دلوقتي جزء من الصورة الكبيرة اللي هتفهمها بعدين. كمل طريقك وانت مطمن، ربنا سابقك ومحيطك وسندك. خليك دايما متفائل، لأن التفاؤل مش مجرد إحساس، ده اختيار. اختيار إنك تشوف الخير حتى لو الطريق لسه طويل، وإنك تثق إن رب الخير عمره ما بيخيب رجاء حد حاطط أمله فيه. لما تتفائل بالله هتلاقي الحياة بتلين، والأبواب اللي كانت مقفولة بتبدأ تتفتح واحدة واحدة، والأيام اللي كانت تقيلة بتخف، لأن اللي ماسك زمام الأمور مش إنسان، ده ملك الملوك. بكرة مش فاضي، بكرة شايل مفاجآت حلوة لقلبك، شايل تعويضات عن كل مرة صبرت فيها وسكت، عن كل دمعة نزلت وانت بتقول يا رب أنا مستنيك. ربنا ما بينساش تعب حد، ولا بينسى خطوة مشيتها وانت تعبان، ولا دعوة خرجت من قلبك وانت مكسور. هو شايف، سامع وحاسس، وأكتر من كده بيجهز. يمكن التأخير كان وجعك، يمكن الانتظار طول، بس صدقني اللي جاي يستاهل الصبر، والخير اللي ربنا محضرهولك أكبر من اللي كنت بتطلبه أصلا. استعد، مش بس الاستجابة، استعد الفيض لعوض يخليك تقول شكرا يا رب على كل العوض ده. كرم ربنا ملوش حدود، وعطاياه مش على قد تعبك، على قد قلبه الواسع. مرة واحدة تلاقي السلام دخل قلبك، والقلق هدي، والأيام بدأت تضحك لك من غير سبب واضح. افتكر دايما، اللي لجأ لربنا عمره ما خسر، واللي وثق فيه شاف العجب. وكل قلب اتوجع هيجي عليه يوم ويفرح، فرحة تمسح كل اللي فات كله.
خليك ثابت متمسك بالأمل وسلمها للي بإيده كل حاجة. الخير جاي مش احتمال، ده وعد. اطمن حتى لو عينك مش شايفة أي تغيير، دلوقتي إيد ربنا شغالة في حياتك. هو بيشتغل في الخفاء، في الوقت اللي انت فاكره سكون هو في الحقيقة ترتيب إلهي دقيق. ربنا مش محتاج يلفت نظرك عشان يشتغل، هو بيجهز الأسباب واحدة واحدة، وبيحرك القلوب في الاتجاه الصح، وبيقفل أبواب كان ممكن تأذيك حتى لو كنت فاكر إنها كانت فرص ضايعة. أوقات كتير بتزعل من التأخير، من انتظار طال، من دعوة لسه ما اتحققتش، لكن اللي انت مش شايفه إن التأخير ده رحمة، وإن اللي جاي محتاج توقيت معين عشان يفرح قلبك بجد. هو شايف تعبك، سامع أنين قلبك، وعارف قد إيه حاولت وما استسلمتش، وعشان كده بيبعد عنك شر انت ما كنتش هتقدر تواجهه، وبيحفظك من طرق كانت هتوجعك أكتر. ثق إن كل حاجة بتحصل حتى اللي مش فاهمها داخلة في خطته ليك. مفيش وجع رايح حضر، ولا دمعة نزلت من غير حساب، ولا صبر اتقدم إلا وله مقابل. ربنا بيحضر لك خير يليق بقلبك، خير على قد نيتك وعلى قد طيبتك وعلى قد صبرك الطويل. خير لما يوصل هتنسى أيام القلق وهتقول الحمد لله إن الأمور جت كده مش زي ما كنت عايزها. اطمن، انت مش ماشي لوحدك ولا متروك للصدفة. كل خطوة محسوبة، وكل مرحلة ليها نهاية، وكل انتظار وراه فرج. سيب الحمل اللي على قلبك وسلمهوله، وخليك واثق ان اللي اختارهولك دايما احسن من اللي كنت هتختاره لنفسك. ثق فيه، لان اللي بيدبر في الخفاء هيظهر خيره قريب قدام عينيك. حتى لو البحر هاج والمركب بتاعك بتتخبط يمين وشمال، طول ما يسوع جوه السفينة الغرق مستحيل. العاصفة ممكن تعلى والصوت يعلى والخوف يضغط على قلبك، بس كلمة واحدة منه كفاية تسكت الريح وتهدي الموج. ما تركزش على الأمواج اللي شكلها مخيف، ولا على الرياح اللي بتحاول تكسر ثباتك. ركز على اللي واقف واثق، ماسك الدفة بإيد مليانة سلطان. هو مش متلخبط ولا متأخر ولا غافل عن اللي بيحصل، هو شايف النهاية من البداية. يمكن تحس إن المركب بتتأخر في الوصول، وإن الطريق أطول مما كنت متخيل، بس التأخير مش معناه هلاك، والعاصفة مش علامة إنك لوحدك، دي أوقات بتكون دليل إنه أقرب مما تتصور. يسوع ما وعدش بطريق من غير أمواج، لكنه وعد بحضور لا يتزعزع، وعد إن السلام اللي جواه يغلب أي خوف حواليك. حتى لو البحر حواليك مقلوب، هو قادر يخلي قلبك ثابت وهادي. اوعى تفتكر إن صراخك مش مسموع، أو إن خوفك صغير على اهتمامه. هو بيقوم في الوقت الصح، وبيؤمر العاصفة تسكت، وبيفك العقد اللي ما كنتش شايف لها حل. يمكن دلوقتي كل اللي شايفه التراب، بس بكرة هتبص ورا وتقول العاصفة دي كانت سبب نجاتي مش سبب ضعفي، كانت تدريب على الثقة مش عقاب. طول ما يسوع في سفينتك انت ماشي على وعد وواصل لمكان أمان، حتى لو الطريق مر بعاصفة. اطمن، اللي ماسك الدفة عمره ما يضيع حد، والرحلة مهما كانت صعبة نهايتها سلام.